أحملك غرام طقس ممطر بدءا من يوم السبت. طقس ممطر طوال الأسبوع. تحذير للمناطق الشرقية من أمطار وفيضانات والسيول، إن ثبتت التوقعات استمرار الأمطار وأمطارا على تكريت وأغلب المناطق أمطار لكن متفاوتة. أما بالنسبة لهبات الرياح الأجواء تبقى غير مريحة نشطة تترافق. هذه الرياح تكون مرافقة تصحب. هذه الرياح تكون بسبب العواصف الرعدية. وتحذير أن الطوقات ثابتة غير ثابتة.